Allô oui، السلام عليكم، معاك شركة التوصيل حلزون فور يو. قول لي خويا، انت هو مول الكرتونة نتاع المساسك؟ Oui خويا، مرحبا بك. قول لي وين راك بالضبط برك. راني في حومتك، قول لي برك رقم الدار شحال. 17 17 خويا. OK، راني كيما الدار رقم 13. زيد خويا زيد، انا راني في 17. OK، هكذا راني كيما الدار رقم 14. يا خويا زيد، انا راني في رقم 17، زيد مشي زيد. OK، هكذا راني كيما الدار رقم 15. يا خويا راني نقول لك انا الدار 17، وش بيك؟ OK، هكذا خويا راني كيما الدار 16. يا واسمك مصباح وانا نقول لك راني في الدار 17، وش بيك تعيي هكذا؟ صح اخويا، هكذا راني كيما الدار 18. يا كيف هاد الديار كامل بانوا لك وداري خلفتها؟ هكذا راني كيما الدار 19. احبس كيما راك، وين راك رايح؟ انا نجي لك ماشي انت، ريح كيما راك برك استناني. يا اخي مانيش قاعد لك، انا شركة التوصيل ماشي انت. قول لي برك وين راك انا نجي لك. هكذا راني كيما الدار 20. هنا شوف.